شوكت تخلص الربابة، شوكت تخلص الربابة، شوكت تخلص الربابة. Excuse me، ها ها ها، excuse me. هاي هسه ربحنا. مروان، جاي تسوي؟ جاي اقرا انجازات مشاهير التيك توك وكيف ساهموا بتطوير المجتمع. يعني جاي اسوي غير جاي اقرا وباكر عندي امتحان اريد انجح. ايه، وراجعت زين؟ يعني جاهز للامتحان؟ راجعت بس لا زين ولا جاهز. انت مطي، يعني صرت ايش كبرك ايش قدك وانت بعدك بالابتدائيه. كرار ما ادري شو اسوي، ما ادري، ما عندك فكرة منا منا. شو تريد، تحشيش لو فيلم قصير؟ هسه اكتب لك. لا لا خيرات. كرار عوف الضحك، اريد انجح، شلون؟ تريد تنجح؟ اي. تريد تنجح؟ اي. اقرا. كرار روح روح. هسه شلون؟ يا ربي نجحني. لك هلا، هلا عليكم السلام، هلا وزيون الطويل. حبيبي شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ شنو شو كاشخ ومبدل، وين رايح؟ والله متوعد ويا صاحبتي. متوعد ويا صاحبتك؟ ولك كذاب، هي مو حاضرتك قبل شهر، شو وقت متوعد وياها؟ مع هذا لقيت واحد يسوي سحوره. والبارحه فتحت الحظر واليوم متوعدين وهسه رايح للحديقه. يعني واحد سوى لك سحر وخلاها فتحت الحظر ومتوعده وياك؟ شنو من سحر هذا؟ خاف كذاب. هاي speaker، ها شو هاي هسه نروح الحديقة؟ والله؟ والله؟ زين اقول لك، وين هذا سويت يمه سحر؟ عندك؟ زين عندي شغل وياه. وين عرفته؟ لا لا والله عندي شغل وياه، يريد يسوي لي السحر. اعطيني رقمه وعنوانه. هلا هلا. رقمه وعنوانه. يسوي سحر مضبوط؟ يسوي سحر مضبوط. صدق؟ ترى اقول لك هسه رايح. ورايح لها؟ رايح لها. وفتحت الحظر. فتحت الحظر. ومتواعد وياها. ومتواعد وياها. كذاب. والله. اعطيني رقمه، عندي شغل وياه. مروان مروان. ها شو تريد؟ مو جاي اقرا. لك يا تقرا، تريد تنجح غير؟ اي اعرف اقرا وانجح. لك لا انت غبي، لك لقيت واحد يسوي سحر ويخليك تنجح وتجيب درجات 100 بالامتحان. شنو؟ منين عرفت هذا؟ لك بوع زيوني ابو طويلة يا صديقي، صاحبته حاضرته صار لها شهر ورايح مسوي لها سحر يم هذا، وفتحت الحظر وخابرته ومتواعده وياه، وهسه هو رايح لها. شنو؟ وين هذا السحر؟ مشينا نروح له؟ لك ايه انا جبت عنوانه ورقمه، مشينا نروح له. يلا اجيب كتب له. لا ما يحتاج كتب، راح تنجح بدون كل شيء. والله بس يسوي لك سحر. يلا مشينا لحد. يلا قوم تعال. شو اكيد تخلص. راح تخلص الربابه. جبت عمري اسوي سحوره لان ما احب احد يقرا وينجح. شالو جيبه جيبه جيبه. وين قاعدين احنا؟ صوت. شيخ السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ احنا دزونا عليك وقالوا لنا السحر مالتك مضمون بالمكان. اي عاشت ايدك. وينجح. إيه. وينجح. وصلتوا. الشيخ انا جبت اخوي هذا المطي صار له 5 سنين ما ادري ايش قد بالسادس ابتدائي، واريدك تنجحه عنده امتحانات، كنا اريده يجاوب بالامتحانات. وشيخ انت شغلتك مضمونه. وصلتوا يمي. فدوى قلبك شيخ. شنو هسه؟ شو اسوي لك سحر غير؟ اي راح اسوي لك سحر. اسوي لك سحر، يا صاحب قلت لي؟ سادس شعبة باء، اسمي مروان. شو اسوي بالشعبة؟ اريد اطب لكم المدرسة اني؟ اسمك؟ مروان. مروان، يا صاحب قلت لي؟ سادس. سادس قد بالسادس؟ 5 سنوات. وتقول علي مطي من مطي احسن منه. اي صحيح صحيح. عوفه عوفه يا معود عوفه. راح ننكتب كرار. منو هذا؟ انت ما تشوفه، اسكت بس انا اشوفه. ماشي. تريد تنجح قلت له مو؟ اي شيخ. صف سادس؟ اي شيخ فدوى القلب. يا هو على الامتحانات يا ولد. عنده واحد على الامتحانات. البوديجارد مالته. مروان اريده ينجح من الخامس. من السادس. من السادس. اي شيخ. قلت له شنو ايش قد عمرك؟ 14. 14. الولد شو يصير منك؟ اخوه، انا اخوه. اخوه. طيور على اشكالها تقع. شنو؟ ما ادري. شيخ هسه ايش راح تسوي لنا؟ راح اسوي لكم سحر. اي شيخ احنا عليه من جايين؟ راح اسوي لكم سحر مضبوط. اي شيخ احنا جايين عليك، غير انت بعد ابو السحور. اي راح اسوي لكم مضبوط. غير انت بعد ابو السحور يا شيخ. راح اعطيكم بطل. اي وتخلون بيه هاي الورقة. ماشي. هاي الورقة راح اعقدها. خوش. اذا انفتحت اي يهبط السحر. شنو هذا؟ مثل ما اقول لك. وين نوديه؟ مثل ما اقول لك اسكت. شنو؟ اذا فتحت الورقة السحر يهبط. ما نفتح الورقة. اي بس وين نوديها؟ وتخلون بيها مي، تخلون بالبطل مي. اي قبل الامتحان بربع ساعة ياخذ منه بيق، اقصد شربه يعني. اي اي البطل تشرب منه شوية الصبح. علمه المطه هذا علمه. اي تشرب من البطل الصبح. هاي. اي. صبح. اي. صبح. قبل الامتحان بربع ساعة. زين اذا امتحان ظهري. امتحانك الظهر اشرب بيجي. والله مطي. اسكت اسكت، كمل شيخ مالك شغل، انا اشربه. كمل كمل شيخ. اي. هلا هلا راح انجح. صوت. عفو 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 عفو. شنو؟ راح ننكتب. راح تنجح. جاي اقول لك صوت. راح تنجح. اعتبر نفسك باكر مجاوب بالامتحان. تريد درجات 60 65. شيخ الدرجات يجيب 60 65 70. شنو تستهزئون بي انتم مثلا؟ ليش شيخ شنو؟ اذا ما اخليه يجيب درجات 100 لو 101 بعد ما اسوي سحر. لك هلا راح انجح. بويا شيخ راح تصير دكتور. صوت صوت صوت، خل اقرا على الورقة صوت. زين شيخ سؤال. ايش؟ اقرا. اسكت. انت صدق مطي. يلا شيخ. هاي الورقة مثل ما فهمتك. راح اجيب بطل واخلي بيه مي واخليها بالبطل. اي، واذا انفتحت الورقة وقلت لي ما صار شيء انا ما لي دخل. هاي. خوش، ايش قلت لك؟ تحكي. لا تحكي. حيوان. اي شيخ يلا شيخ هسه نروح. روحوا توكلوا. قبل لا نروح، اذا نجحت من السادس نجحت من الاول متوسط. صدق مطي هذا. اسكت اسكت. قم ولي قم ولي قم قم. يلا شيخ. قم ولي. عوف عوف. شيخ من ينجح نجيك وجايبين لك. قم ولي قم اطلع برا التم. لا شيخ ان شاء الله ينجح مرة. الله وياكم يلا. اعتبر نفسك ناجح من السادس واعلى درجات راح تجيب. يا ابويا رجلي اكيد. اخ اخ. لك هذا زيوني طويل. لك هذا زيوني شنو هاي ايش بيك؟ لك ها كرار لازم لك كسران تكسر. يا هم ولك هو انا حبيبتي ولد عمها طلعت عسلت بالتكل. لا عاد والسحر اللي سويته يم هذا اللي يسوي سحوره؟ مو السحوره، لك طلع كلمة فكر ضحك علي اليوم راح على والدي والدي. اخ ابوي. لك هسه شو اسوي؟ لك هذا زيوني مكسر تكسر، يعني السحر كله كلاوات بكلاوات. انه مروان اليوم لا قرا ولا راجع وراح للامتحان. اجا مروان اجا مروان. مروان بشر ايش سويت بالامتحان؟ جاوبت لا؟ طيت الورقة فارغة. ليش؟ اوقف اوقف ما ادري ايش ناساني. ايش نسيت؟ لك وانا اقول ايش ناسي؟ نسيت اسمي. حتى اسمك نسيته؟ ايه لا بس انا مرتاح. ليش مرتاح؟ لا الشيخ قال راح انجحك، انا اعرف الاجوبة. الشيخ ابو السحوره. اي وانت معتمد عليه. اي بس انا اعرف الاجوبة ما كتبتهن. ما كتبتهن. اي لين وطيت الورقة فارغة. اي حتى اسمي نسيت. عاشت ايدك عاشت ايدك. روح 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 بدل روح. راح انجح. اي راح تنجح. حقك انت حقك، ما شفت الزيون الطويل ايش صاير بي من مسوي له سحر. نام خطيه حتى ما خليته يراجع، بس يلا هو مطي هو مطي صار له 5 سنوات خليه يصير 6. غير هاي السحوره كلها كلاوات بكذب كذب كلاوات.